C'est le plus grand requin qui ait jamais existé. اوه، فيلم شباب هذا، فكرني في البلاد. هيقلني هيقلني من اللي جا، ماني نشوف فيلم à l'aise، ماني connecté، ماني bien، عياني عياني كاع. فيلم مهم. بنا الفيلم هذا بنا. اوه جو. كاماتشو. Here we go now. Let's go now. Here we go now. Here we go now. كاماتشو ذوك الركا تهبلهم، تاكلهم كاع يا خويا. يا ودي هذا ماشي محل، ديري له ذراري صغار باش ما يبعدوش في البحر. جمال. شوف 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 شوف، اضرب واحد، اضرب واحد، اضرب واحد، اضرب واحد. أيوة. شوف اسكت صاحبي. Tu viens pas dans l'eau؟ يا ودي هذا فيلم هذا يا بالك شريط، وقيله بالك شريط، مازال ما كلت حتى واحد. جمال، واش بيه؟ شوف واش من شريط، انا نقول لك فيلم واعر هذا. هذا الفيلم niveau عليك، راك فاهم؟ تتحمي طرايت، تشوف جاكي شان، بريسلي، تشوف تشيك نوريس، تمسخر بيا. يا ودي هذا جمال، يا ودي قول لي، نقول لك جمال، هذا متورني، نقول لك دوك نفهمك، هذا متورني في la piscine. إيه. ومن بعد يجيبوا حوته كبيره، ومن بعد يديروا شغل قماش شغل خضر، فاهم؟ ومن بعد يديروا شغل، انا على بالي انايا، ومن بعد يديروا شغل في الميكرو، ومن بعد يا ودي قول لي، نقول لك جمال، تا نية مازلت نية جمال، يا جمال. خدمتوا معاهم انت؟ جمال مسكين. مسكين جمال ما عندوش كاع الزهر مع les films والعقلية في البلاد ما نحكي لكمش ياو كتر. والمشكل الفيلم صامت صامت صامت، بصح السهرة كانت حلوة. هبط راسك خلينا نشوفه. قلت لك هبط راسك، نطاك لك في رقبتك، طالع لك النعامة. اسمع، جبنا شويه خبز من الكوزينه، راني ميت بالشر، ما تعشيتش مليح. راه ما لا يدك، طفي الضو معاه. ما كان والو. انا شفا. وغير قريب يخلص الفيلم باش découvrir الحقيقة. دا راحت تريسيتي. اسمع، شوف شو راحت لهم كاع، شوف. والشابة نموتوا بالفرحة كي تروح لهم كاع. راحت لهم كاع. هذا الفيلم صاحبي انا نشوفه نستبنه، انا حياتي كاع les films. تعرف الباتشينو، روبرت دينيرو، بريجيت باردو، تعرفهم؟ ايه، هذيك اللي عندها سرقوا لها الكلب تاعها ومن بعد صابوها ميته في الدوش. هاي نعرفوا. وين تعرفوا؟ تباكي على تيتانيك، تا فيلم توني باسينا بكيت عليه. انا بكيت على تيتانيك. إيه. déjà نوض نوض، قلقتني، نوض ما تمشيش معايا. يا ودي خلاص ما زدتش نهضر. نوض ولا غلط، نوض. والله ما زدت نهضر. ولا غلط، روح نوض. يا ودي خذ رايك جو، والله ما زدت نهضر. لا ما خليش طفي تلفزيون، روح. يا ودي جو خذ رايك. يا ودي ولا غلط، روح امشي. خلها يمشي. يا ودي خلاص ما زدتش نهضر جو. يا ودي ولا غلط، روح قلت لك. راك في داري، التلفزيون تاعي تاع طومامي مخليهولي. انا ما بكيتش على جونكر الحلقه الاخيره كي كنت صغير. هذاك شغل يجيبوا شغل حوته تاع بلاستيك ومن بعد تشوفها في la piscine. ودي لا نعرف، لا نعرف، خذ رايي واش راني نقول لك جمال، ثاني يا جمال يا جمال. غلط اسلام، عندك rubrique واحده اخرى باش نقول لك هذا niveau كبير عليك. وش؟ ما سمعناكمش سمع. قلت له غلط غلط اسلام، غلط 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 اسلام. عندك phrase باش انا نقول لك بلي فيلم هذا niveau كبير عليك وكذا باش تروح la piscine. كي يكون oui. كاين ولا ما كانش؟